ماما بابا انا عايزه اكمل تعليمي بره. مش كل ما اقول لكم حاجه تقولوا لي لا، مش لا من اجل اللا، ده خلاص ده انتوا اب وام جدا. بس برطمه، ايه اللي هيخلينا نرفض؟ دي حاجه بسيطه. صح يا نوال؟ بفكر اهو، ننقلها جنب النيش ولا البلكونه؟ ايه هتسيبيها تقعد جنب النيش عادي كده؟ صح، وشويه وتذاكر لي على الانتريه، ده اللي ناقص. نيش وسفره ايه اللي هذاكر جنبهم يا جماعه؟ انا قصدي بره، برات البلاد يا جماعه بقى. لوحدك؟ لا معاهم. ادهب شركه متخصصه بتساعد الطلبه ان هم يعرفوا عايزين يدرسوا ايه وليه. مش عايزه لما اتخرج من الكليه ما بقاش لسه مش عارفه عايزه اطلع ايه لما اكبر. وبعدين يا بابا مش انا لما اسافر بره هقابل ثقافات مختلفه عني، هتعلم منهم وهتعلم ازاي اتعامل معاهم. والكليات دي معروفه يعني؟ معروفه. اعرف حاجه، عارف يا بابا في كام طالب مصري بيدرس بره؟ بص 47,000 طالب و243. هيجرى ايه لو بقوا 244 بطمطم؟ وبعدين احنا هنكلم ادهب استشاره عاديه وهنسالهم شايفيني فين كمان 5 سنين، مش هنسافر بكره يعني. ومن ناحيه فلوس الدراسه هم هيساعدونا نختار خطه الدفع الاسهل والانسب لينا. ومش لازم نبيع شقه اكتوبر يا ماما، ما تقلقيش. ها اللي باباك يقول عليه استشاره بس.